Salam alaikum, اسمي ميليسا و ça fait 4 mois اللي on m'a diagnostiqué بسرطان الثدي. لقيت une boule le 1er février 2020, une boule anormale وكانت بدات même la peau tout les bleue وعندي اختي اللي طبيبه وقالت لي directement c'est pas normal. Et du coup 2 jours après je suis allée voir un gynécologue اللي هي elle a palpé وقالت لي هذا ما يكون غير كيست. Personnellement ما ارتحتش du tout لهذاك الدياغنوستيك. Du coup on a décidé نروحوا une autre étape, je faisais une scénologue. Les hommes, c'est des chirurgiens spécialisés في سرطان الثدي ولا في les problèmes تاع الثدي مش obligé سرطان قد تكون عفسه بينين ما بها والو. رحت درت une biopsie donc نحاول يطرف من هذيك لا بول précisément. 2 semaines après انا كنت برا عيطت لاختي على بالي بلي اختي اللي راح تجيب لي ريزولتا. il faut savoir que في اللابو ما قالوا لهاش exactement c'est quoi هي اللي لي ميدسان وفهمت دونك كنت غير نعيط لها باش نشوف الدكتور لها فريمون سكوندال في التليفون حتى انا ريبوندات لي وقالت لي شوفي من الاخر عندك الحق كان عندك الحق من الديبي وسرطان. في المومون هذاك ما خفتش على روحي كيما خفت على ماما باسكو عندها دي بروبليم دو طونسيون و اون سو دي ديريكت بلي هذه لا نوفيل ما حاش تجي جوز مرور الكرام في الدار دونك روحت ديريكتومون للدار وبرك حطيت رجلي جات ماما عندي وبكات واحد البكيه انا ما بكيتهاش فرونشمون ما بكيتش بلا نوفيل ما بكيتش كي عرفت ما بكيتش كي حسيت بلي سيتي سا ni qui se mettent exactement la suite. Après les résultats confirmables, c'était Saratan Thedi. On a directement le Mustafa Bacha donc pour déposer le dossier TAI. J'ai fait des analyses préalables, le dossier TAI est complet ou à la belle juste directement à l'opération. Heureusement que vraiment لقيتها وسي une des raisons ثانيه علاش انا نهضروا دوكا باش نتوما ثاني تعرفوا واش لازم ديروا. درنا ان دوسي درت ان بيلون رحت نحيت الدم ودرت لي سكانير درت لي زي ار ام اللي كان لازم نديرهم كاع سنتيغرافي كلش. جي بريباري الدوسي وديبوزيتو في الكوميتي ميديكال تاع سي بي ام سي. جوزت 3 كوميتي ديفيرون علاش باسكو الكا تاعي كان شويه سبيسيال تما اللي مدوا لي لا ديسيزيون قالوا لي اختيار لك اما ديري استئصال الثدي دونك كومبلي ولا ديري توميريكتومي دونك نحي غير الوارم هذاك. انا خفت من لا ريسيديف خفت يولي لي انكور اون فوا خفت نجوز انكور هذاك كاع البروسيس باسكو البروسيس يبان ساهل كي نهضروا عليه مي صعيب فريمون صعيب. دونك فوالا قلت لهم جو بريفير ندير اون ابلاسيون توتال دونك استئصال الثدي كيما راه. قالوا لي سني حتى يعيطوا لك دونك كيفاش تمشي في سي بي ام سي حتى يعيطوا لك هما يقولوا لك سوا غدوه عندك لوبيراسيون لا سيمانه الجايه سا ديبون سكرتير وقتاش تعيط لك. انا سنيت لابيل هذاك جو ني با روسو لابيل حتى درت لهم بريسيون كحله انا رايحه بريسك تو لي جور اختي تروح ابري تالمون خافوا عليا. سمعت بلي لوبيراسيون تاعي سيتي بور 23 مارس 2020. اوكي La veille, j'ai préparé Kaba sur le trousseau تاع l'hôpital. Les pyjamas, les oreilles, كلش ديت معايا فريمون كلش. كي رحت قالوا لي l'opération est annulée. C'était un choc parce que حتى واحد ما قالنا ما عيطوا لنا ما والو. Mais on a compris c'était هذاك وين الكورونا واش صرا الخدامه خافوا يجيو لوبيتال ما جاو ني لي فام دو ميناج ني لي انفيرميي سيرفيس فارغ. جامي شفت ماما خافت عليا كيما اليوم هذاك ناض تبكي تخزر فيا وتبكي خلاص تاع بوغال ما حاش ينحيوا لي وراح نبقى بالسرطان هذاك. دوكو رحنا للدار وعيطت لنا الشيروجيان قالت لنا اون فيت سي بون اي فرات ولاو اكسيتيرا ارواحوا 2 جور ابري. دوكو رحت جوزت 5 jours 4 jours في l'hôpital. Donc le jour de l'ablation la veille le jour de l'ablation خرجت le 28 comme الاستئصال الثدي هذاك c'était pas انا ما شوكانيش كي نضت ما تشوكيتش اكثر من ما تشوكيت على لو ريست باسكو تنوض تلقى روحك وحدك باسكو كان كاين كورونا انترديكسيون لي فيزيت ما كاش ما كان ني ماماك تجي تكون قدامك ني اختك ني حتى واحد نوض. كان كاين غير لي انفيرميير وكاين زوج لي فرانشمون جامي ننساهم في حياتي كاع. ازون ايتي لا وقعدوا معايا توت لا نويت و 5 جور ابري خرجت رحت شفت قعدت مع دارنا تما بكيت اشحال بكيت باسكو تحسوا بواحد لا ديفيرونس تكونوا وحدكم 5 جور ثم اللي تحسوا فريمون بالناس اللي وحدهم 5 جور وانا وحدي عاودت لقيت يما في الدار لقيت اختي معايا ولقيت لا فامي تاعي كاع معايا يجيو يسقسيو ايتو. 6 سيمين ابري بديت لا شيميوثيرابي لو 6 ماي 2020. لا شيميو كيفاش نقول لكم او ديبي كان عندها لي لابلاسيون هي التروك لو بلو دولورو العفسه اللي توجع اكثر سيتي الاستئصال مي فينالمون لا كاين بير. نهار لا شيميو 4 سوايع وانا قاعده بلا بيرفيزيون هذيك ما حبوش يخلصوا. وقتاش بديت نحس بالاضرار تاع لا شيميوثيرابي ولي زيفي انديزيرابل فريمون لو سوار ميم 6 سوايع ابري قد روحت للدار سي بون كنت كاو رقدت
بداو لي نوزي، بديت ما نقدرش ناكل، حبست ما ناكل الماكله سخونه، بداو لي دولور في لي فان، وهذيك كانوا واعرين بور موا. ولا شوت دو شفو على بالي بلي سي لا كيستيون تاع تو الموند، وقت شعرك بدا يطيح. سيتي او بو دو لا دوزيام سيونس، لا بروميير بدا يطيح بالعقل، لا دوزيام تكسلت نوت، لقيت من الخدام معمره شعر وما حملتش الشوك هذاك. مش كيما الشوك تاع الاستئصال كاع تاع الشعر، سي اوتر شوز. حسيت حشمت، انا حشمت من الجد باسكو جوست ورايا لا فام دو ميناج، حشمت نشوفها هي تلم في مي شوفو، لميتهم انا بديت نلمهم هكا، قاعده تقول لي نو خليهم. شافتني بانيكيت، فري بانيكيت، ما لقيتش كيفاش نتعامل في هذاك المومون، وكنت وحدي باسكو قلت لكم انترديكسيون يكونوا لا فامي. بديت نلم في شعري هكاك ونروح للدار، قلت لاختي سي بون لازم نحي شعري تو سويت. جاتني بلي تو سويت لازم في هذيك الدقيقه، وماما قالت لي نو خلي اون سي جامي يبقاو لك شويه، خافت تشوفني هكا. كان عندي شعري هكا، بدينا نقصوه نحيناه بالسيزو، وحطيت لي مرايه قدامي اون ميم طون باش نشوف كلش. سما شفت كاع لي زيتاب حتى درنا ميم بالغازوار، سما رازينا كلش وليت نشعل. بعد ما تجوز هادو كاع، تجوز لا شيميو، تجوز الاستئصال هذاك الثدي لابلاسيون اي تو، سي الديرني تي سوسي. خرجت الغدوه من داك، جي ميم با فولي نخبيه. تما او ديبي كنت ندير دي بتي فولا بريباري زعما من قبل، قلت استنى راح يروح لي شعري كيفاش نقابل العباد برا. جبت دي بيروك، جبت دي شابو، دي كاسكيت، دي توربون. سا با با سيرفي ا غران شوز. علاش؟ باسكو خرجت بالتوربون سي فري مليح للشمس، باسكو الشمس واعره. لي بيروك ما لبستهمش كاع، tout simplement parce que سخانه. au fur et à mesure شغل ميم مع اختي، ميم مع خويا، ميم مع ماما، الهبه تاع الكونسير هذيك بدينا نحيوها. قبل ما ندير الاستئصال بدينا نضحكوا، اللي يوريو لي دي بلاك على فيس كيما هادو ايتو وشرات. وكي بدات لا شيميو كيف بدا يطيح لي شعري، بدينا نضحكوا عليهم. في لا شيميو جي نورمالمون راح ندير 6 سيونس، درت 3 تاع ان برودوي، وهذا وين دخلت في الدوزيام برودوي. الدوزيام برودوي سافا il est pire que الاول، mais راني نحمل طون. كاين المورال، البروتوكول تاعي جا لو بلوز اغريسيف. ils ont essayé de faire un protocole agressif باش اون اي سور ما يكونش كاين ريسيديف. راح ندير شيميوثيرابي، يعني ندير فيها راديو ثيرابي من بعد، وجوست من بعد نزيد ندير هرمونوثيرابي. قالوا لي قدر تكون 7 سنين حتى 10 سنين تاع هرمونوثيرابي. بون لا راديو ثيرابي بلي ريون باينه. الهرمونوثيرابي سي دي كومبريمي اللي كل يوم لازم نشربهم، وهما ثاني فيهم دي زيفي انديزيرابل كيما الشيميوثيرابي. كيف الاضرار كيف مي au moins à part pour شعري عاود ينوض. كاين ان غرو تو دو ريسيديف لي 2 ans، سما قاعدين في العامين اللي راهم جايين وانا بالهرمونوثيرابي ويعاود يولي لي ريسيديف. لازم نقعد نعس كل 6 شهور، ومن بعد ابري 5 ans نولي كل عام جو بونس. لا كان غدوه يكون عندي دي زونفون، لازم بنتي تبدا تعس ودير لي ماموغرافي 5 سنين قبل العمر اللي جا فيا انا السرطان. سما انا جالي على 21 ans، هي 16 ans لازم تبدا دير لي ماموغرافي باش تفهموا بلي الكونسير سرطان الثدي ماهوش لعبه. حليت اون باج سميتها دي زاد امازون، نهضر عليه اشاك فوا على لا بالباسيون. كل سمانه نفكرهم اللي يتبعوني المتابعين، نفكرهم بلي لازم يديروا لا بالباسيون او ام و فاما سي لا ميم شوز. لا بالباسيون سي كوا؟ سي امبورطون سافوار، سي فريمون voir واش كاين في لو سان. دونك سي فريمون توشي ويتاتي ويشوفوا كش ما كاين، باسكو كاين اون بولا نورمال ميم سو لي سيل تحت لو برا. وكيفاش تعرفوا فريمون بلي لا بالباسيون تمشي؟ سي بالفرق. تفرقوا لازم ديروها بزاف، او موان اون فوا بار موا، على بالكم سما تحسوا لا كاين عفسه جديده ما كانتش لتم. اي سا مارش بور لي زوم اوسي، سي بلو دونجرو بور لي زوم كو بور لي فام الكونسير دو سان. وعبر هذه القناه واش كنت حابه فريمون نجوز سي دو شوز. دابور كو سرطان الثدي ماهوش عفسه تقتل، et c'est aussi باش نقول للنساء اللي لازم يتقبلوا الاستيتيك تاعهم سي بلوز امبورطون كو الرجال. كاين بزاف لي اي عفسه تبلوكيكم في لا في اون جينيرال ومش غير مع المرض. espérez le meilleur et préparez-vous au pire tout simplement.